السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وصلنا للدرس الثالث عشر concernant la facture دوا. سمحوا لي على غوطار حيت كان عندي واحد مشكل تقني في البيسي ديالي وحليته، ونحاول ان شاء الله باش نافونسي باش نكمل لكم هاد لو كور هذا. باقي لينا دابا لا فاكتور دوا ou avoir ou les emballages ou les opérations relatives au règlement, يعني les effets de commerce. Inch'Allah غادي نساليو. concernant هاد لو كور هذا لا فاكتور عندنا جوج انواع ديال لا فاكتور، عندنا لا فاكتور دوا وعندنا لا فاكتور افوار. هاد لو كور هذا غادي نعطيكم غير لا تيوري ديال لا فاكتور دوا، والكور اللي جاي ان شاء الله مور هذا غادي يكون تمرين يعني براتيك على هاد لا فاكتور هادي باش من بعد ندوزو لا فاكتور افوار. La facture est un document comptable justificatif qui est obligatoire entre les commerçants. Il doit faire apparaître les informations complètes concernant le vendeur, l'acheteur et l'objet de la vente. La facture هو واحد لو دوكيومون اللي تيكون عند لي كوميرسون ضروري، واللي تيكون عند لو فورنيسور اللي تيبيع. هاد لو فورنيسور هذا منين تيبيع لي مارشانديز ضروري كيصيفط واحد اون فاكتور. هذيك لا فاكتور هي كوم بيس جوستيفيكاتيف ديال هذيك لا فونت اللي دارها، يعني بحال كدليل على هذيك لا فونت اللي دارها لو كليون. دونك هاد البيس جوستيفيكاتيف خصها ضروري تكون عند لي كوميرسون، يعني عند لو فورنيسور وعند لو كليون. علاش؟ حيت هي لا باز ديال لا كونطابيليتي. الا ما كانتش هاد لا بيس جوستيفيكاتيف ما يمكنش لونتربريز تسجل لوبيراسيون ديال لا فونت. وهاد لا فاكتور هادي خص يكون فيها لي زانفورماسيون كومبليت على اللي باع واللي غادي يشري ولوبجي دو لا فونت بيان سور، لي كونتيتي اشتي لو بري وشنو غادي نصيفطو لو كليون، اش غنبيعو، كلشي تيكون في لا فاكتور. مثال ديال لا فاكتور كما تلاحظوا على الشمال عندنا لو نون ديال لا سوسيتي فوندوز، يعني اللي غادي تبيع toutes les informations concernant هاد لا سوسيتي هادي. وعندنا في الدغوات في جهه اليمين عندنا لا سوسيتي الكليون، عندنا الكليونت ديال هذاك لو فورنيسور حتى هو غادي نكتبوا ليه لي زانفورماسيون ديالو. دونك وفي داك الطابلو هذاك هو لوبجي دو لا فونت، يعني عندنا لا كونتيتي وعندنا لا ديزينياسيون، يعني لا ناتور ديال لا مارشانديز اللي غادي تمشي لعند لو كليون، لو بري يونيتير يعني الثمن ديال يونيتي، و البري توتال اللي هو لا كونتيتي فوا لو بري يونيتي. في الاخر تنكتبوا لو توتال اور تاكس، يعني ما دخلش فيه لا تي في ا، كنحسبوا لا تي في ا و لو توتال تي تي سي. دونك كما تلاحظوا لا تي في ا تكون حتى هي في لا فاكتور. On peut faire la différence entre la facture doigt et la facture avoir. Donc في هذه الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على la facture doigt. La facture doigt est une facture ordinaire qui constate la créance du vendeur sur l'acheteur à la suite d'une opération de vente. Donc la facture ordinaire هي la facture العادية. La facture doigt هي la facture العادية اللي كيصيفطها لو فورنيسور لو كليون باش يبين كوم بحال اللي قلت لكم كوم اون بيس جوستيفيكاتيف على هذيك لا فونت. هاد لا فاكتور peut comporter les majorations et ou des réductions. ممكن يكون فيها des réductions يعني تخفيضات، يعني ماشي بالضروري لو كليون غادي يخلصني هذاك لو مونطون اكزاكت ديال لا مارشانديز، ممكن يكونوا des réductions اللي تينقصوا لينا من لو مونطون فينال، وممكن يكونوا دي ماجوراسيون اللي غادي ce sont des petites sommes اللي ممكن يزيدوا لنا على لو بري د الفونت. دونك عندنا هنايا الزائد والناقص. دابا غادي نتعرفوا على لا ريدكسيون في الاول وعاد ندوزو لي ماجوراسيون. بالنسبه للريدكسيون يعني التخفيضات اللي ممكن انهم يطيحوا لينا ولا ينقصوا لينا من البري ديال لو فونت ديال لا فونت، عندنا لي ريدكسيون كوميرسيال وعندنا لي ريدكسيون فينانسيير. بالنسبة à la réduction commerciale, il s'agit de la diminution du montant de la facture relative au rabais, remise et ristourne accordé par le fournisseur à son client. يعني
diminution يعني انخفاض ولا نقص من هذاك لو مونطون ديال لا فاكتور. مثلا عندنا دي مارشونديز ب 10000 درهم، هذيك 10000 درهم غادي نقصوا، غادي يكون فيها واحد التخفيض. هاد التخفيض هادو لي ريدكسيون كوميرسيال عندنا 3 تيب ديال هاد لي ريدكسيون. عندنا الغابي وعندنا الغوميز وعندنا الريستورن اكوردي باغ لو فورنيسور، يعني لو فورنيسور هو اللي تيديرها، وشكون اللي كيوبتونيها شكون اللي كيستافد منها سي لو كليون. عندنا في الاول الغابي ce sont des réductions sur les prix de vente accordés aux clients en raison d'un défaut de qualité de produit ou d'un retard de livraison. هاد الغابي تيديرهم لو فورنيسور لو كليون ديالو في لا فاكتور. علاش؟ السبب الا كان مثلا هذيك لي مارشونديز عند يعني يعني عندها ديفو في لا كاليتي ديالها، يعني الكاليتي ديالها ماشي مزيانه، ولا وقع لينا واحد لو روتار في ليفريزون. هنايا لو فورنيسور تيدير دي ريدكسيون اللي كيتسمى اونتر بارونتيز غابي. لو كليون تقول له ودي انت ما غاديش تخلص لو مونطون توتال ديال لا فاكتور، غادي تستافد من واحد الغابي حيتاش صيفط لك دي مارشونديز اون موفيز كاليتي، ولا راه ليفريزون تلك يعني ما وصلتكش لها ليفريزون في الوقت. بهذا السبب هذا غادي نعطيك دي ريدكسيون، غتستافد من لي ريدكسيون. بالنسبه للغميس des réductions accordées habituellement aux clients qui achètent en grande quantité en vue de les encourager. يعني باينه لا غميس شنو هي تدار. لا غميس تدار ديما الكليون اللي عندك فيدال اللي كيشري من عندك ديما وتيشري من عندك en grande quantité، كيشري من عندك سلعه يعني واحد لو غرون مونطون فريمون غرون مونطون. باش علاش؟ باش بور لي زونكوراجي، باش نشجعوهم يبقاو ديما يشريو من عندنا ويكونوا ديما فيدال لينا. وعندنا الريستورن سو سون هي بحال الغميز، ريستورن بحال الغميز ولكن ما كدارش ابيتويلمون، كدار غير دون سيغتين بيريود. هذا هو الفرق بين الغميز والريستورن. الريستورن كدار مره بور اون سيغتين بيريود، والغميز كدار دون مانيير يعني habituel ديما. دونك هادو هما لي 3 ريدكسيون كوميرسيال. نتمنى تكونوا فهمتوهم. هاد لي ريدكسيون كينقصوا لينا من ثمن البيع. عندنا التيب الثاني ديال ريدكسيون، عندنا لي ريدكسيون فينانسيير. sont des réductions accordées aux clients qui règlent leur dette avant la date de l'échéance normale. donc هاد لي ريدكسيون عندهم علاقه بالمود دو ريغلومون. الا كان مثلا اتفقتي مع لو كليون انه يخلصك اكريدي، ولا اكريدي يعني كاين واحد لاشيونس، كاين واحد الديلي من بعد البيع. مثلا الا هذاك لو كليون خلصك قبل من هذاك لو ديلي اللي اتفقتوا عليه، هنايا كدير له واحد اون ريدكسيون فينانسيير اللي غادي ينقص ليه من الثمن ديال البيع. هذاك كيتسمى هاد الريدكسيون فينانسيير كتسمى اسكونت accordé par le fournisseur à son client. Il s'agit de l'escompte de règlement. Cette escompte est consentie aux clients qui payent leur achat au comptant. عاود كيداروا بالنسبه للكليون اللي تيخلصوا السلعه ديالهم او كونطون يعني في الوقت. نتمنى تكونوا فهمتوا. هاد الريدكسيون فينانسيير تسماو فينانسيير حيت عندهم علاقه بالمود دو ريغلومون بيان بالموين دو ريغلومون، ولكن ريدكسيون كوميرسيال عندهم علاقه داكشي تجاري يعني لا كونتيتي. دابا غادي ندوزو لي ماجوراسيون. دونك لي ريدكسيون عندنا دو تيب، عندنا ريدكسيون كوميرسيال لي 3 زير، وعندنا لي ريدكسيون فينانسيير اللي هو ليسكونت. دابا لي ماجوراسيون غنتعرفوا على شنو هما لي زيليمون اللي كيزيدوا في الثمن ديال البيع، ماشي اللي كينقصوا، مي ثمن البيع كيتزاد. La facture peut comporter des majorations, c'est-à-dire des frais accessoires sur achat qui viennent augmenter le montant de la facture. يعني كيطلع لينا من le montant de la facture. Il s'agit notamment des droits de douane, de frais de transport et assurance, etc. ولكن هنايا حنايا في هذا لو كور غادي نركزوا غير على لي فري دو ترونسبور حيت هما اللي تيكونوا بزاف في الامتحانات. Les frais de transport au moment de la livraison des marchandises aux clients
le fournisseur peut lui-même assurer son transport dans ses propres moyens, ou bien il peut engager un tiers, يعني agence de transport par exemple, pour le faire. يعني في الوقيته فين le fournisseur كيصيفط المارشانديز لو كليون في transport ما يمكنش يديرلو لا مارشانديز بيديه يمشي على رجليه ويمشي عند الكليون نو السلعه كتمشي في ترونسبور في الماتيريال دو ترونسبور. الا في هذه الحاله ممكن لو ترونسبور ممكن يديروا لو فورنيسور هو par ses propres moyens، يعني هو لو فورنيسور عنده ديجا لو ترونسبور، هو اللي غيمشي يدي لا مارشانديز بالترونسبور ديالو، هو اللي كيتكلف بالترونسبور. وكاين الحاله الثانيه كيعيط على اون اجونس باغ اكزومبل ولا ان تيغ بيرسون، تيغس بيرسون هذا هو اللي كيتكلف، يعني كيعتبر بحال وسيط بين الفوندور والاشتور، هو اللي تيتكلف بالترونسبور. هاد باغ اكزومبل اجونس دو ترونسبور هي اللي كتكلف بالترونسبور بور لو فير. وفي كلتا الحالتين لو كليون هو اللي تيخلص الفري دو ترونسبور. لاحظوا معايا ركزوا مزيان، في كلتا الحالتين راه لو كليون هو اللي تيخلص هذيك لا شارج ديال الترونسبور. وبالنسبه للفورنيسور لي فري دو ترونسبور راه سي ان برودوي بالنسبه ليه. احنا غادي نشوفوا عندنا دو تيب ديال ترونسبور كيف ما قلنا من خلال التعريف. عندنا ترونسبور فورفيتير، سي لو فورنيسور كي اسور لو ترونسبور واللي تيتكلف بالترونسبور دي مارشانديز ou des produits livrés dans ses propres moyens de transport. يعني هو ديجا راه عنده ترونسبور، لو فورنيسور اللي تيبيع راه هو اللي تيتكلف بالترونسبور، عنده هو اللي عنده لي ماتيريال دو ترونسبور. En contrepartie, il facture à son client une somme forfaitaire qui vient majorer le montant des ventes. وغادي يكتبها في لا فاكتور، غادي يكتب الشارج ديال ترونسبور لو كليون، وهذا لو بري ديال الترونسبور غادي يطلع من ثمن لا فاكتور، غادي نزيدو على لا فاكتور. لو كليون غادي يخلص لي فري دو ترونسبور. Dans la comptabilité du fournisseur, cette somme est considérée comme un produit accessoire. إلا كان لو كليون غادي يخلص لينا لي فري دو ترونسبور مع البري ديال فونت دي مارشانديز، دونك هنايا غادي يكون واحد لونطري د لارجون بالنسبه لو فورنيسور. وكما قلت لكم لونطري د لارجون اللي داخله مع لي زوبيراسيون لي زوبيراسيون كورونت ولا لي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز بطريقه احتياطيه كتسمى ان برودوي. سي ان برودوي، علاش سي لونطري د لارجون، سي ان برودوي. دونك بالنسبه لو كليون سي اون شارج، علاش حيت غادي يخلص، دونك il y a sortie de l'argent غادي يخلص الفري دو ترونسبور. ولكن بالنسبه للفورنيسور راه سي ان برودوي اكسسوار. نتمنى تكون الفكره وضحت. بالنسبه لو ترونسبور ريكوبيري، هذا لو فورنيسور n'effectue pas le transport des marchandises par ses propres moyens، ماشي هو اللي كيتكلف بالترونسبور، ولكن كيعيط على une autre personne اللي غتكلف بالترونسبور. mais il engage une autre personne en payant، ركزوا معايا مزيان هنا، en payant dans un premier temps le coût de transport pour le récupérer dans un deuxième temps sur son client. هنايا منين الفورنيسور تيعيط على لاجونس دو ترونسبور باش هي اللي غتكلف بلا ليفريزون، هنايا في الاول راه لو فورنيسور تيخلص لو كو دو ترونسبور، تيخلص في الاول. ولكن في دوزيام طون في المره الثانيه ملي غادي يصيفط الفاكتور لو كليون المره الثانيه غادي يريكوبيري هذاك لو مونطون ديال لو ترونسبور. من عند من غادي يرجع هذاك لو مونطون؟ من عند لو كليون، حيتاش في الاول قلت لكم في كلتا الحالتين لو كليون هو اللي تيخلص لو ترونسبور. دونك هنايا الفوندور غادي يرجع، ولا لو كليون غادي يرجع لو كو دو ترونسبور اللي خلصوا الفورنيسور في الاول لاجونس، غادي يرجعوا لو فورنيسور. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا، فريمون نتمنى تكونوا فهمتوا. راه يعني راه شوف سيروا بالمنطق ان شاء الله. في البراتيك غادي تفهموا مزيان هادو، ان شاء الله غتفهموا مزيان هادو ترونسبور فورفيتير و ريكوبيري، غتفهموهم ان شاء الله مزيان. دونك هادو هما لي دو تيب ديال الترونسبور اللي عندنا. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. لو كور سويفون ان شاء الله غادي يكون بارتي، تكون واحد البارتي براتيك لداكشي اللي شفناه دابا في هاد الفيديو، في هاد لا فيديو غادي يكونوا دي زيكزارسيس مع الكوريجي بيان سور.
غادي يكونوا des réductions commerciales, des réductions financières ou les majorations ولا فاكتور كيفاش تنيطابليو لا فاكتور كيفاش تنحسبوا remise l'escompte matériel au transport والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.